السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين صفحة قناة الورشة على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. النهاردة جبت لكم فكرة لتطوير الفكرة اللي احنا عملناها قبل كده، اللي هي توليد الكهرباء من الموتور ده. طبعا أنا شفت ناس طورت الفكرة وقالت إن هي اختراع وادعوا إن هم مخترعين الفكرة، لكن الفكرة أنا نشرها من شهر يناير اللي فات. والنهارده كمان طورت لكم الفكرة بحيث إنها تشتغل لوحدها، مش هركب منافلة وأقعد ألف ده فيطلع لي كهرباء. يلا بينا من غير ما نرغي كتير نشوف الفكره بتاعتنا ونشوف هننفذ على الموتور ده ازاي. الموتور ده بتشتريه من محلات قطع الغيار الثلاجات والغسالات والادوات المنزليه. هو موتور مروحه اللي بيخلي المروحه تلف شمال ويمين لو انت متعرفهاش. كل الادوات اللي هنستخدمها في الفيديو بتاع النهارده متاحه في كل مكان، تقدر تستخدمها وتعمل نفس الفكره. هنستخدم الموتور ده ننور بيه لمبه كبيره اللي بتشتغل ب 220. يلا بينا نشوف الفيديو والتفاصيل. يا مرحبا، ادي يا شباب الموتور بتاعنا زي ما اتفقنا بالظبط. الموتور ده هتلاقيه موجود في المحلات ب 25 جنيه 30 جنيه. بنفك الوش بتاعه، دي اول خطوه هنعملها، وبنبدا نطلع منه التروس الصغيره دي مش هنحتاجها. هنحتاج بس المنطقه اللي جوه دي، وهنحتاج الحته المغناطيسيه دي بالعمود بتاعها فقط. ده اللي هنحتاجه في الموضوع ده كله. الحتتين دول هنقصهم لانهم طوال شويه، تلاقيهم بارزين كده، هنقصهم لان انا مش هحتاج الوش ده. ده الموتور اللي انا هحتاجه، موتور 3 فولت، هتلاقيه في العاب الاطفال، وممكن تشتريه كمان في محلات متخصصة بتبيعه. تمام. طيب، دول اللي هنحتاجهم بشكل اساسي في الفكرة بتاعت النهاردة: الموتور وكمان الموتور الصغير. انا مش هحتاج الوش ده، هو ده بيكون طبيعته بالشكل ده، لكن انا مش هحتاج الوش ده. ركز في الموتور، ممكن تاخد لقطة شاشة لو حابب تشتريه وتروح تشتري بيه. دي بطارية ليثيوم، الواحدة فيهم 3 فولت. ممكن تشتريها، وفي واحد ونص فولت كمان ممكن تشتريهم، لان دي ودي كمان بطاريه ليثيوم. ممكن تستخدم اي حاجه فيهم، المهم ان تكون البطاريات دي يا جماعه من اللي بيعاد شحنها، والبطاريات الليثيوم بس هي اللي ينفع يعاد شحنها. المكان اللي هتشتري منه الموتور ممكن تشتري منه البطاريه. يبقى ده كده الموتور والموتور اللي انا هحتاجهم والبطاريه الليثيوم. دي لمبه 220 عاديه، ده مشترك هحتاجه عشان لو عاوز اوصل اكتر من جهاز معايا. دي خشبة رسمت عليها كل المكونات اللي هستخدمها النهاردة بالظبط في كل مكان، عشان وانا بركب اكون عارف دي مكان اللي يركب فيه الدواية، حتى هو عامل حسابه. ده ترانس 220، اي دخل مش مشكلة، لكن هو المهم ان هو يكون الخارج بتاعه 220. ده ممكن اشغل الحاجات دي كلها على الفكرة بتاعت النهاردة. ده شحن عملته كده مخصوص عشان وانا شغال اعيد شحن البطارية من خلال الموتور ده. يعني دي فكرة تكون دايما معايا، لما البطارية تفضى هقدر اعيدها من الموتور ده عن طريق الشحن الصغير اللي انا عامله ده، واللي عامله عن طريق موحدات سيليكون، مع موحدات سيليكونية مع خرج الترانس. اقدر اشحن ده زي ما قلت. تقدر تشغل كل الحاجات دي من خلال الفكرة بتاعت النهاردة، لكن انا النهاردة هشغل اللمبة ال 220. دلوقتي جاي ميعاد الفكرة، هنجيب الموتور بتاعنا وهنفك زي ما اتفقنا، وهرجع دي في مكانها، هي دي بس اللي هستخدمها مع الموتور بتاعي. الفكرة كلها النهاردة في تحويل الطاقة الحركية لطاقة كهربية. طبعا احنا شرحنا الموتور ده قبل كده، لكن بصراحة ما وضحتش فكرة ازاي نستخدمه بشكل حي. ده جنزير صغير هثبت بيه الموتور، لكن لو انت عندك اي حاجة تاني ممكن تثبت بيها افضل، مش مشكلة. الفكرة النهاردة انا حاولت اكملها عشان خاطر يبقى فيها تطبيق عملي. شفت حد عملها بمنافلة وكلام فاضي من ده، وقال ان ده اختراع وكده. هو ما كانش اختراع، ولا انا حتى اللي بعمله ده اختراع، هو مجرد فكرة بطبقها. لكن الفكرة عندنا من شهر يناير اللي فات. حاولت اتواصل مع الصفحة اللي نشرت، لكن للأسف محدش يتجاوب معايا، وبالعكس خدوني في ناحية تانية. هي دي مش فكرة، هي دي مش طيب ماشي مش فكرة، لكن اتسرقت. ادي الموتور بتاعي. هراعي حاجة يا جماعة مهمة جدا: لازم العمود بتاع الموتور ده يكون قصد الترس اللي هيلف ده بالظبط. هو العمود هيجي على قده بالظبط، ولكن لازم يكون قصده بالملي. فانت لازم تعلي الموتور بقطعة من الخشب مثلا، عشان يكونوا الاتنين في موازيين لبعض، ويكونوا قصاد بعض بالظبط، عشان ما يكونش فيه ميل، وبالتالي يقف الموتور او تقل السرعة. هفضل احاول لحد ما اوصل للميل اللي انا محتاجه، حتى لو هستخدم قطع من الخشب تحت الموتور. وبعدين هثبت الموتور كمان بنفس طريقة تثبيت الموتور التاني. دلوقتي ثبتت الموتور خلاص، انا ظبطت الكلام. ثبتت الموتور برضو بقطعة جنزير. زي ما بقول انت ممكن تستخدم اي حاجة، لكن انا شايف ان ده كويس معايا. ودلوقتي نكمل الفكرة بتاعتنا. دلوقتي الموتور ده لما يلف هيشغل الموتور الكبير،
وانا هشغل الموتور الصغير عن طريق البطاريات الليثيوم اللي هعيد شحنها عن طريق الشاحن الخاص بتاعي، واللي ممكن بعد كده نبقى نعمل له فيديو ازاي اعمل شاحن للبطاريات الليثيوم. اهو هبدأ دلوقتي اجرب عشان خاطر اطمن ان الموتور بتاعي بيلف، وانه بيوصل السرعة لسرعة مناسبة جوه، وانه هيولد لي كهرباء. هوصل الفردتين بتوع البطاريات على فردتين الموتور. لاحظ معايا انه بدأ يلف ويعمل سرعة، ويلف معاه كمان الموتور الداخلي بالشكل اللي انت هتشوفه ده. اهو هو بيلف معايا، لكن مش عارف انتوا هتلاحظوا ده. لا طيب استنوا هوريكم هو بيلف ولا مش بيلف، او بيشتغل ولا مش بيشتغل بفكرة ابسط تاني. دلوقتي هوصل الموتور بتاعي على الترانس زي ما انتم شايفين، على دخل الترانس. بعد ما وصلت البطاريات، وهاخد السلكين بتوع اللي طالعين من الترانس هوصلهم على مين؟ على اي اضاءة خارجية. وهنا نختار شوية الليدات دول اللي بيجوا مع الكشاف الكهربي. طبعا احنا فاكين كل حاجة من الكشاف ما عدا الليدات. وهوصل كده وهشوف معاكم هينور معايا فعلا ولا مش هينور. اهو كده تمام، كده فكرتنا كده الفكرة شغالة تمام. هبدأ اكمل باقي الفكرة بتاعتي. زي ما قلت الفكرة انا حاولت اخليها متكاملة، يعني اشغل الموتور الكبير عن طريق الموتور الصغير عن طريق البطاريات، وارجع اشحن البطاريات كمان من خلال من خلال الموتور الكبير. برافو عليك. وبكده احنا شغالين كويس. اللي كان يهمني دلوقتي ان حركة الموتور الصغير تكون مناسبة جدا مع حركة الموتور الكبير، وانه يكون متوازي. هبدأ اثبت باقي الاجزاء، هثبت الترانس وهثبت كمان البطارية الليثيوم، وهبدأ معاكم خطوة بخطوة نكمل. ده المشترك زي ما قلت. انا هستخدم المشترك ده ليه؟ عشان لو حبيت اشغل اي حاجة غير اللمبة، وكمان هشغل عليه الشاحن بتاع بتاع البطاريات. وبالتالي انا كده هعمل دايرة متكاملة ليها بداية وليها نهاية. الفولت اللي موجود هنا هينور لي اللمبة كويس جدا، لكن الامبير لسه ضعيف وانا بفكر ازاي ارفعه. وطبعا بدعمكم ان شاء الله هنكمل مع بعض الفكرة دي. الفكرة في شكلها النهائي ده مفتاح. المفتاح اللي هنا ده يا جماعة هشحن منه البطاريات، اما المفتاح اللي هناك اللي في الناحية التانية فانا هشغل منه اللمبة بتاعتي. دلوقتي لا، المفتاح اللي هنا انا هشغل منه البطاريات مع الموتور. المفتاح اللي هناك انا اقدر اشغل منه اللمبة او افصلها. وبكده انا عامل نقطتين تحكم. ادي النقطة الاولى، شغلنا اللمبة وبنطفيها منها. طبعا دلوقتي الدايرة بتاعتي شغالة والموتور شغال. اما المفتاح اللي هنا فانا اقدر اقفل منه الكهرباء عن الموتور الصغير لو انا عاوز اعمل كده. طيب المشترك دلوقتي والسلكين اللي انا مطلعهم من البطاريات الليثيوم دول، عشان لو حبيت اشحن البطاريات الليثيوم هشحنهم عن طريق لو هستخدم الموحد ده هقدر اشحن البطاريات عن طريق الشاحن الصغير اللي انا عامله ده زي ما انتم شايفين. وده هيعرفني اذا كان بيشحن ولا مش بيشحن باستخدام الترانس الصغير. وبكده تكون الفكرة بتاعتي مكتملة زي ما حضراتكم شايفين، وعملنا تحكم للدايرة بشكل كامل وهي شغالة. والله مفيش اي خدعة في الموضوع، كل الموضوع زي ما انت شايفه بالظبط قدامك. دي بطاريات، ده مشترك عشان لو هشغل حاجة تاني مع اللمبة، وكمان لو هشحن البطاريات بتاعتي. طبعا انا هنا عامل فكرة توحيد وترانس وكلام من ده لإعادة شحن البطاريات. وكمان يعني ان شاء الله لو عجبكم الفيديو بتاع النهاردة هبدأ اشرح ازاي نعمل الشاحن بتاع البطاريات عشان نعيد الشحن. طبعا الاضاءة قوية جدا، ودي لمبة 220 مش لمبة 12 فولت يا جماعة. والله ما في اي خدعة في الفيديو، وان شاء الله دايما بمتابعتكم معايا. خلي بالك انا عمري ما بعمل اي خدعة. الجنزير اللي انا مثبت بيه ده لو انت مش حابب تستخدمه، حابب عندك فكرة تانية يكون افضل. الموتور دلوقتي شغال ومطلع لي الخارج بتاع الفولت عادي جدا، والدنيا ماشية زي الفل. ان شاء الله هنطور الفكرة دي بشكل كامل كمان، ودايما هنحاول نستغلها عشان تشغل حاجات اكبر. وكمان هنحاول نرفع الامبير الناتج عندي عشان يكون الفكرة متكاملة. حاولت النهاردة اني اظهر ان الفكرة بتاعتي متكاملة، يعني ايه الفكرة يا جماعة؟ مفيش اي سلوك متوصلة ولا في اي حاجة. وبعدين انا لو عاوز هخدع مش محتاج ان انا اوضح كل شوية. طبعا منتظر ارائكم في التعليقات، وكمان منتظر انكم تعملوا مشاركة للفيديو. لو عجبك الفيديو اعمل مشاركة، لو عجبك الفيديو اعمل تعليق.
ونورني بفكرة كويسة. شكرا لكم على دعمكم، وإن شاء الله أشوفكم في فيديو جديد على قناة وصفحة الورشة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.